حفنه واحده على الريق هتنسف معاكي دهون البطن تماما. هتنزل معاكي كل الدهون الموجوده في منطقه البطن والكرش والارداف، هتنزل معاكي كميه دهون عمرك ما نزلتي. خلال 3 ايام بس هيبان معاكي الفرق. عايزه اقول لك كمان احلى ما في الوصفه اللي احنا ان شاء الله هنعملها النهارده ان هي ما بتخليش الدهون تتراكم معاكي مره تانية ابدا. خلال 3 ايام بالظبط ان شاء الله هتبان معاكي نتيجه هتبهرك. يلا كده يا بنات نقول بسم الله ونحط لايكات كتير للفيديو. عايزين نوصل الفيديو دوت لاكبر عدد من اللايكات، وكمان نشيره علشان ان شاء الله الناس كتير هتستفاد من وصفتنا النهارده. يلا بينا يلا بينا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا جماعه؟ يا رب تكونوا بخير وفي افضل حال. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض وصفه من اروع واجمل الوصفات. وصفتنا النهارده وصفه كويسه جدا علشان ان شاء الله هنستخدمها الناس اللي بتصوم طبعا. كل سنه وانتم طيبين. هنعمل الوصفه ديت وهقول لكم باذن الله هتاخدوها امتى في رمضان. اما طبعا برضو يا جماعه يعني في الايام العاديه برضو خلاف رمضان ان شاء الله هقول لكم هتاخدوها امتى. يلا بينا كده يا جماعه نحط لايكات كتير للفيديو، لان بصراحه انا بعمل فيديوهات كويسه جدا وناس كتير بتستفاد منها بس ما بلاقيش لايكات كتير. يا ريت كلنا نحط لايكات كتير للفيديو وتشيروا كمان الوصفه علشان ان شاء الله الناس تستفيد. ويلا بينا كده نقول لكم ايه هو المكون المعجزه او الحبه المعجزه ان شاء الله اللي هتشوفوها معايا. مبدئيا كده النهارده انا معايا في الوصفه بتاعتي حبه البركه او الحبه السوداء. ده حبه ربانيه معجزه سبحان الله ان هي كده يعني لها سحر رهيب جدا جدا في نزول الوزن. تمام. وده اول مكون معانا. نشوف كده مع بعض. ده طبعا يا جماعه بيبقى الشكل بتاعها وهي اسمها حبه البركه او حبه السوداء. لو حد يعرف لها اسم تاني ولا حاجه يكتب لي برده في الكومنتات. طبعا هنستخدمها ازاي؟ نحطها كده على جنب وهنجيب كده اي حاجه هنحطها على النار، اي بوله كده ولا حاجه او كسرولة. وهنبدا ان احنا ناخد من المكون بتاع النهارده. هناخد معلقه كده من الحبه السوداء، وطبعا علشان المعلقه بتاعتي صغيره هناخد حوالي معلقه ونص. انا النهارده هعمل مقدار كوبايتين 2 ودولت اللي انا هستخدمهم طول اليوم بتاعي. طبعا زي ما قلنا في بدايه الفيديو يا جماعه ان الحبه ديت لها سحر رهيب جدا جدا في حرق الدهون وبتزود معاكي معدل الحرق. تمام. طيب نشوف مع بعض كده المكون اللي بعد كده. ده يا جماعه اسمه الشمر. اسمه الشمر او حبه الحلاوه. انا يعني ده اللي انا اعرفه. حد بقى عارف له اسم تاني انا ما اعرفش ممكن تكتب لي برده في الكومنتات. تمام. ده هناخد برده عشان انا كل اللي بعاير معلقه صغيره. لو انتم عايرتوا بالمعلقه الكبيره ممكن تاخدوا معلقتين 2 كده. تاني معلقه وده كده تالت معلقه. تمام. قلنا لو احنا بنعاير بالمعلقه الكبيره هناخد معلقتين 2 بس. طبعا كلنا عارفين ان الشمر له سحر رهيب جدا برضو في حرق الدهون. كمان بينزل معانا كل السموم او بينزل معانا كل الدهون الموجوده في جسمنا. خلاف كده وكده كمان ان هو بيحسسك بالشبع. تمام. طيب المكون اللي بعد كده هناخد معلقه برضو كده حوالي معلقه ونص من اليانسول اهو. ولو احنا بنعاير بالمعلقه الكبيره هناخد مقدار معلقه واحده بس. بعد كده هننزل عليهم بكوبايتين ميه. كده اول كوبايه وده كده الكوبايه الثانيه. ده كده يا جماعه الوصفه جهزت معايا زي ما انتم شايفين كده. هنحط لها مكون ثالث وطبعا زي ما انتم شايفين معايا الليمون. والليمون انا مش هحطه في قلب الوصفه، لا هقول لكم هنستخدمه ازاي. ده كده اهو. لا طبعا مش هينفع ان انا احط الليمون في قلب الوصفه. انا هقول لكم هناخد ايه. هناخد الليمون هنحطه كده على جنب وهاخد الجلد بس بتاع الليمون وهقول لكم هنعمل بيه ايه. نحطه كده هنا على جنب الميه. ده كده الميه بتاعت الليمون اهي نحطها كده على جنب. اما القشر بتاع الليمون ده طبعا اللي انا هستخدمه في وصفتي النهارده. الشكل ده كده. بعد كده هناخدهم نحطهم على نار هاديه لمده 10 دقايق، واهم حاجه نغطي على الوصفه بتاعتنا. بعد ما تخلص هنرجع لكم تاني وهقول لكم هنعمل ايه. وده كده يا جماعه الوصفه جهزت معايا بالشكل ده كده. نبدا دلوقتي ان احنا نصفيها ونقول لكم اول كوبايه تتاخد امتى.
ده الكوبايه التانية هنعينها كده على جنب، وبرده هنحتفظ بها ونقول لكم هتتاخد ان شاء الله امتى. كده الكوبايه جاهزه. نبدا دلوقتي ان احنا ناخد الليمون اللي احنا حطيناه على جنب، وناخد كده حوالي معلقه او معلقتين صغيرين برضو، ونبدا ان احنا نحطهم على الوصفه بتاعتنا كده اهوت. ده طبعا يا جماعه بعد ما الوصفه بردت معايا شويه. تمام. حابين بقى نحط عليها معلقه عسل برضو مفيش مشكله، بس الافضل ان احنا نشربها بالطريقه ديت، هتجيب معاكي نتيجه افضل واسرع كمان. طيب دلوقتي بقى هنعرف هناخدهم امتى. طبعا كنا قبل الفطار يعني، واحنا فاطرين في الايام العاديه ممكن نقول لكم اشربوا الكوبايه ديت على الريق، هتبقى كويسه جدا. ده في الايام العاديه، ومره قبل النوم. تمام. اما بقى في شهر رمضان ان شاء الله هنشرب الكوبايه ديت بعد الفطار، يعني هنفطر ونخلص فطارنا. طبعا اي حد بقى بعد الفطار بيشرب اي حاجه سخنه، بيشرب مثلا شاي اي حاجه، لا بدل الشاي والكلام ده كلته هنشرب كوبايه زي ديت، هتبقى افضل واحسن. اما الكوبايه التانية هتتاخد ممكن تاخديها قبل وجبه السحور بساعه او قبل النوم بساعه، هتبقى كويسه جدا. اما الكوبايه التانية اللي انتوا شايفينها معايا دي يا جماعه، ده ان شاء الله هنحتفظ بها في اي حاجه ازاز دي كده، ونحطها في التلاجة، بتبقى افضل واحسن. ما ينفعش ان انا احطها في حاجه بلاستيك واحطها في التلاجة، لا البلاستيك يا جماعه ما ينفعش ان انا احط فيه اي وصفات خالص. عندي ازازه زي دي كده، هفرغ الكوبايه المتبقيه واجي بالليل هدفيها واشربها عادي خالص بنفس الطريقه اللي احنا عملناها، ونفس كميه الليمون اللي هتتبقى برده معانا هنحطها على الكوبايه التانيه. تمام. طيب ملحوظه بسيطه جدا جدا، علشان الكوبايه دي تجيب معايا نتيجه فعاله واكيد، واضمن ان انا ان شاء الله هخرج من شهر رمضان جسم كويس جدا، وهفقد كميه دهون وكميه وزن كبيره جدا، هعمل ايه؟ هقلل بس حاجات بسيطه جدا، مش هنحرم نفسنا من حاجه، بل بالعكس هناكل كل حاجه، بس هنقلل من السكريات شويه، ونقلل من النشويات، ونقلل من الحاجات اللي هي زي الزيوت والحاجات دي كلها باذن الله من شهر رمضان واحنا راضيين عن نفسنا وراضيين عن جسمنا كويس جدا. عايزه اقول لكم ان احنا ان شاء الله لو تابعنا او داومنا على الوصفه ديت باذن الله كل يوم هتنزلي كيلو. ده كان الفيديو بتاعنا النهارده، اتمنى يا رب يكون عجبكم، وما تنسوش تحطوا لايكات كتير للفيديو، ويا ريت كمان نشير الوصفه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.